السلام عليكم. ان شاء الله هنبدأ النهاردة في درس رقم 8، استخدام الجيت كآلة زمنية. في الدرس ده هستخدم جيت ان انا ارجع للماضي عشان اشوف الكود بتاعي كان شكله عامل ازاي قبل ما انا اعدل عليه. الدكتور خلاص كده قبل الاسايمنتس اللي رامي بعتهم، بس طلب منه يبعت له ريبورت في السكريبت على المراحل اللي هو عملها زائد الكوميت ايديز اللي تمت. عشان كده هنستخدم في الدرس ده امرين: get check out commit id عشان ارجع بيه لورا للماضي واشوف الكود بتاعي كان عامل ازاي، و get check out master عشان ارجع للحاضر فيه. خلاص، تعالوا نطبق الكلام ده عملي. اول حاجه اعملها اعمل ريبورت اهو، ريبورت وافتح الجيت هنا. بقى اول حاجه اقول له جيت لوج، تمام. يبقى هنا اعمل ايه؟ هكتب هنا commit id بعد كده هكتب الكومنت بتاعتي بعد كده هاخد الكوميت ده واقول جيت check out تمام. لو خدنا بالنا اتغير من الماستر لايه؟ الكوميت، يعني يغير من الحاضر للماضي الكوميت بتاعتي. فانا لو جيت فتحت هنا الملف بتاعي تاني كده، فاكرين اول حاجه خالص انا عملتها اخده هنا كوبي، احطه هنا بيست هنا سكريبت، تمام. بعد كده ارجع تاني للحاضر جيت check out master برضه clear git log. جيت هنا تاني، هو دلوقتي بيقول لي انت الفايل بتاعك اتغير، تحب تشوف فيه؟ اقول له يس، رجع لي الايه؟ للحاضر، تمام. بس انا عايز دلوقتي برضه اوصل لايه؟ الكوميت تاني كوميت انا عملتها اللي هي دي، كوبي كده كوبي اوكي سكريبت. ارجع تاني للوقت، له كوبي جيت شيك اوت. لما انا بعمل شيك اوت لما ارجع في الماضي مينفعش اغير عشان خلاص، يعني بالامر ده مينفعش اغير. في اوامر تانية يعني لما تعود على الجيت تاخد عليها بس مش هتغير، هتمسح خالص.
شيك اوت عشان بس يا دوب تبص على اللي انت على الكود بتاعك في الوقت ده كان عامل ازاي. نيجي نبص على الكود ده paste did not match copy get check out paste. تمام اهو. برضه ده هيحس ان الملف اتغير. يس ده تاني تعديل لو تفتكروا. copy paste. بعد كده ارجع تاني الحاضر check out master. وده اخر حاجة انا كتبتها. اقول get log اخر حاجة ضفتها. تمام كده. يعني يبقى كده شكل أظرف لما يجي رامي يسلمه للأستاذ بتاعه. كده يبقى خلصنا الكورس بتاعنا. أتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنساش لو عجبك الكورس وعجبك الفيديو تعمل سبسكرايب للقناة وشير ولايك للفيديو. شكرا.